بكتشف ناحية جديدة بشخصيتك مليانة مفاجآت. حلوة. ايه حلوة، حلوة كثير. بدي اقول لك عن جد انا شو حاسة. صاير كثير خوشبوش انت وبنت سمر. في شيء بينك وبينه؟ خلينا نغير الحديث. انا بعرف الناس اللي من طينتك. فيك تهرب من هالقصة قد ما بدك. يتمسكنوا حتى يتمكنوا. فهمت عليك. وعم تسمعوا ولا كلمة، بس بالنهاية بدك تواجهها. حادث قلب من الاثنين للأربعاء 9:30 المساء على ال MTV.